قدرات خارقة يمتلكها بشر يعيشون معنا على كوكب الأرض. هل قدرات البشر متساوية؟ بالتأكيد لا، فنحن نرى هذا في المدرسة والملاعب الرياضية وكافة محافل الحياة. فبعض الطلاب يمتازون بتحصيلهم الدراسي أكثر من غيرهم، وبعض الفرق الرياضية تكتسح الفرق الرياضية الأخرى، ولكن موضوعنا هنا في هذا الفيديو أكبر من ذلك بكثير. قدرات خارقة للطبيعة مع جوجل البشري. كيم بيك، جوجل البشري. لوريس كيم بيك هو شخص ولد بإعاقة عقلية، ولكنه يمتلك دماغا بشرية واسعة دون وجود رابط بين قسمي الدماغ الأيمن والأيسر. وبسبب فشله الطبيعي في تكوين علاقات اجتماعية، أصبح هذا الشخص مدمن على قراءة الكتب، حيث كان يحفظ كل شيء مباشرة. كان يقرأ ويحفظ صفحتين من أي كتاب خلال ثوان متعددة. حفظ هذا الشخص أكثر من 12,000 كتاب، بما في ذلك أرقام الهواتف والعناوين البريدية، وكان قادرا على إعطاء الأجوبة على أي سؤال متعلق بالتاريخ أو الجغرافيا أو الدين أو التكنولوجيا. قدرات خارقة للطبيعة مع الساموراي الأسطوري. أسامة ماتشي، الساموراي الأسطوري. هذا الشخص قادرا على إصابة وقطع أي شيء بسيفه من المنتصف، حتى ولو أطلق عليه بسرعة 700 كيلومتر في الساعة، حيث قام عدة مرات بقطع طلقات موجهة إليه بواسطة مسدس دون أن يخطئها حتى ولو مرة. ويقول أساوا حول قدرته أنه لا يستخدم البشر، ولكن يرسم موقع الأشياء في مخيلته. قدرات خارقة للطبيعة مع آلة حاسبة بشرية. سكوت فليسبورغ، آلة حاسبة بشرية. يمتلك هذا الشخص موهبة خارقة في الحساب، لدرجة أنه أطلق عليه الآلة الحاسبة البشرية، حيث أنه كان قادرا على الجمع والطرح والضرب والقسمة والتربيع والتكعيب بسرعة لا تصدق. وقد كان الأمر الوحيد الذي يعيقه هو ذكر الجواب خلال جزء من الثانية، هو سرعة النطق البشري. قدرات خارقة للطبيعة مع الرجل الكهربائي. ماي تشينغ هونغ، الرجل الكهربائي. في يوم من الأيام لاحظ ماي ضوءا خارجا من شرفة منزله، فأسرع إليه ليجد سلكا كهربائيا، فأخذ يصلح هذا السلك ليكتشف أنه لا يتأثر بالكهرباء أبدا، لتوضح دراسات طبية عليه بأنه قادرا على تحمل طاقة كهربائية بمقدار نحو 220 فولت دون أن يصاب بأي أذى. كما أنه يقوم بإيصال الكهرباء، حيث يستخدم جسده عدة مرات للوصل ما بين مصدر كهرباء وآلة كهربائية كالمصباح، حيث يستخدم جسمه عدة مرات للوصل ما بين مصدر كهرباء وآلة كهربائية كالمصباح. قدرات خارقة للطبيعة مع لكمة واحدة تؤدي للموت أكيد. ماس أوباما، لكمة واحدة وموت أكيد. ولد المدعو ماس في كوريا مع بدايات القرن العشرين، ولكنه توجه فيما بعد إلى اليابان، وأصبح هناك أستاذا للكاراتيه مشهورا تحت اسم ماس أوباما. مع الأيام تطور لدى ماس عادة مقاتلة الثيران وقتلها بلكماته، حيث عرف بقدرته على قتل 3 ثيران مرة واحدة باستعمال لكمة واحدة لكل منها. وقد قتل أوباما بجبروته نحو 250 ثورا راحت ضحية لاستعراض قوة لكماته، حيث كان يقوم باقتلاع قرونها بحركات الكاراتيه. قدرات خارقة للطبيعة مع آكل الحديد. ميشوي ليتون، أكل الحديد. هو شخص كان يمتلك مقدرة على أكل وهضم كل شيء بما في ذلك الحديد، حيث قام بأكل تلفزيونات ودراجات هوائية، حتى أنه قام بأكل طائرة من طراز ساسانا 150. وقد أثبتت الفحوصات بأنه يمتلك معدة أكبر من المعدة البشرية بمرتين على الأقل، وقد ابتلع في حياته ما يقارب نحو 9 أطنان من الحديد قبل أن يتوفى لأسباب طبيعية. قدرات خارقة للطبيعة مع الرجل الثلجي. وماهوف، الرجل الثلجي. قد يكون الركض بالثلوج أمرا عاديا ولا يحتاج لمقدرة مسهلة، ولكن هذا الشخص كان قادرا على البقاء لساعات طويلة في الثلوج دون ارتداء ملابس أو أحذية، وذلك في الدائرة القطبية الشمالية، حيث تصل درجة الحرارة إلى نحو 20 درجة تحت الصفر.